الموضوع ابسط مما تتخيل. فدلوقتي عاوزين نعرف ازاي اطبع عناصر المصفوفة بس باستخدام جملة فور. اعمل ايه؟ اول حاجة هنعملها وهو حجم المصفوفة. هنفترض ان حجم المصفوفة عبارة عن رقم 5 او ان هي 5 عناصر. فلو انا قلت له integer size بيساوي 5 وبعد كده عملت المصفوفة وليكن سميتها array او arr وطبعا من نوع integer، فانا عملت ايه؟ انا هعمل integer نوع المصفوفة، بعد كده اسم المصفوفة اللي هو arr، وبعد كده هفتح السكوير براكتس واحط جوه كلمة سايز اللي انا عملته فوق. يبقى انا عملت اول حاجة انتجر سايز بتساوي 5 وبعد كده عملت له المصفوفة، وبعد كده هقول له يساوي وهفتح الكيرلي براكتس واحط له فيها عناصر المصفوفة. فانا لو حطيت عناصر المصفوفة 5 كوما 10 كوما 20 كوما 30 كوما 40، فده معناه ان انا عندي 5 عناصر من نوع انتجر وعملتهم. تمام، مية مية. لو انا بقى عاوز اعد عناصر دي اعمل ايه؟ فانا هقول له 0 1 2 3 4، وده طبعا عرفنا ان هو اسمه الاندكس. طيب تعالى بقى ندخل في جملة فور. انا دلوقتي عاوز اعمل ايه؟ انا عاوز اطبع عناصر المصفوفة دي كلها. طيب هكتب جملة فور، بعد كده هفتح السكوير براكتس وبعد كده الكيرلي براكتس، وربك بيسهل بعد كده، ما تقلقش من اي حاجة، صلي على النبي. دلوقتي انا اصلا لو عايز اطبع العنصر الاول في المصفوفة، سيبك من جملة فور وسيبك من كل حاجة، انا لو عايز اطبع العنصر الاول في المصفوفة هعمل ايه؟ هقول له سي اوت، بعد كده هقول له اسم المصفوفة وافتح السكوير براكتس واحط فيها الاندكس بتاع اول عنصر. الاندكس بتاع الاول عنصر اللي هو 0، فلما انا اقول له array of 0 فهيطلع لي العنصر الاول. حلو، مية مية. طيب ما احنا عارفين ان عناصر المصفوفة دايما على طول هتبدأ من 0، يعني بدايتها هتبقى الاندكس بتاعها 0. طيب لو انا في جملة فور جوه القوسين دولت وحطيت له، بدأت ان انا قلت له integer i بتساوي 0، ده معناه ان انا بقول له ان الاي هتبدأ من 0، بعد كده سيمي كولون. طيب انا عاوز اوصل لحد كام؟ يعني عاوز اي دي توصل لحد كام؟ انت هتسأل نفسك سؤال، هو انت عاوز تطبع عناصر المصفوفة كلها؟ اه انا عاوز اطبع عناصر المصفوفة كلها. يعني انا عاوز اطبع الاندكس 0 والاندكس 1 والاندكس 2 والاندكس 3 والاندكس 4، يعني انا المفروض اوصل للعنصر رقم 4، صح؟ طيب بس انا عايز برضو 4 دي تطبع، يعني يقول لي array of 4 فعشان يطبع لي العنصر الاخير، صح؟ طيب لو انا قلت له اي اقل من 5، مش كده هيفضل يعد لحد 5 او هتفضل تتكرر اللوب دي 5 مرات؟ طبعا في حالة لما انا اقول له اي بلس بلس، يعني في الاخر كده هقول له اي بلس بلس عشان الاي كل مرة تزيد. مية مية. يبقى انا لما اقول له اي اقل من ال5 كده انا عملت ايه؟ كده انا بقول له بص انت هتبدأ من 0، بعد كده 1، بعد كده 2، بعد كده 3، بعد كده 4. طب 5؟ ما هو انت لما تيجي تتحقق من شرط انك تسأل نفسك سؤال هل 5 اقل من ال5؟ لا، يبقى الشرط ده مش هيتحقق، يبقى خلاص مش عاوزها. يبقى انا هوصل لحد 4، يعني اخر عنصر هيطبع هو رقم 4. مية مية وزي الفل. طيب رقم 5 اللي انا كاتبه ده اللي هو الاي اقل من ال5، انت شايف فيه متغير انا عملته بيساوي الرقم ده اللي هو بيساوي 5؟ هو 5 ده عبارة عن ايه اصلا؟ 5 ده عبارة عن سايز المصفوفة او حجم المصفوفة. طب ايه رأيك لما اقول له اي اقل من السايز؟ حتى يا عم لو جيت انا بعد كده غيرت سايز بتاع المصفوفة او الحجم بتاع المصفوفة خليته 10، فبدل ما اكتب في جملة فور تاني ان اي اقل من ال10، لا، انا عندي كده كده السايز ده لو كان بيساوي 5 بس خليته 10، خلاص في جملة فور برضو السايز هيتغير وهيبقى ب10. فانا بدل ما اقول له اي اقل من ال5 هقول له اي اقل من 2 يا باشا، اي اقل من السايز. بعد كده جوه الكيرلي براكتس ده هعمل ايه؟ هقول له سي اوت، انت عاوز تطبع ايه؟ انا عاوز اطبع المصفوفه. طب اسم المصفوفه ايه؟ اي ار ار، يبقى هكتب له اي ار ار وافتح السكوير براكتس. طيب انا عاوز اطبع 0 1 2 3 4، مين الرقم اللي عمال يتغير؟ يعني مين الرقم اللي عمال يتغير اللي هو مره يبقى بصفر، بعد كده يبقى بواحد، بعد كده يبقى اتنين، بعد كده يبقى بتلاتة، بعد كده يبقى باربعة؟ الاي. فهقول له array of i، فده معناه ان هو هيطبع لي في اول مره لما الاي تبقى بصفر هيطبع لي العنصر الاول في المصفوفه، بعد كده هيزود على الاي واحد فتبقى يطبع لي العنصر التاني في المصفوفه اللي هو رقم 10، بعد كده الاي هتزيد بواحد فيبقى ان الاي بتساوي 2 فهيطبع لي العنصر رقم 20، وهكذا بعد كده 30 وبعد كده 40. والموضوع بسيط جدا وسهل. ده بالنسبة لجملة فور في حالة الطبع. طيب في حالة الإدخال طبعا الموضوع بسيط جدا وسهل، بس تعالى دلوقتي نشوف الكود بتاع جملة فور في حالة الطبع، وبالمرة برضو نشوف جملة فور في حالة الإدخال اللي أنا عايز بقى أخلي المستخدم هو اللي يدخل العناصر مش مجرد إن هي تطبع. تمام؟ مية مية. يلا بينا يا باشا.